السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ صحيحه وما مزيانه. اليوم جبنا لكم من ديالكم داكشي كيعجبكم. ماما عاودي من الاول. لا راه حشت المشكله في الفيديو، عاودي من الاول. يلا سي. يلا عاودي. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ صحيحه. اليوم باش ماما يلا هاكا يلا سير. 1 2 3. السلام عليكم بنات، صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان. تحيه لكم كاملين، كاع اللي متبعينا واللي كيديروا لنا ابوني، اللي كيديروا لنا جيم، اللي كيبارطاجيو لنا الفيديوهات، واللي كيعيطوا علينا وكيقولوا لنا بلي هادشي زوين وكيزيدوا يشجعونا باش نجيبوا لهم حاجه اخرى جديده. تحيه لبنت الدار دائما وبنتها وفهد اللي من جنود الخفاء باش ما يبقاش يتقلق علينا. اليوم غنبداو لكم ان شاء الله بالديبادورات، لان بزاف الناس قالوا لي مازال باغيين الموديلات فيهم، داكشي اللي جبتهم مازال عاوتاني. كاين هذا الموديل هذا كيجيك خوازي هنا من القدام. غير هادو البنات راه كاين كل واحد يمكن كاين اللي فيه طاي، كاين اللي فيه طاي، ما فيش بزاف. هذا فيه هاد الكروازي هكا وفيه هاد السميطه هنا اللور، ها هي كيجي في من هنا وفي من القدام. لا طاي ديالته سمول، ركزوا على الطاي حيت ما فيهمش لي طاي. هذا فيه الاس وبياسه وحده في البيض. كاين هذا بيض، هذا كوطون فيه هاد الموتيفات بالصفيفه وفيه واحد البتي بوان بالحمر وبالكحل. كاين هاد السنيسه القدام، لا طاي ديالته 38. الثمن هادو 50 درهم. كاين هذا في النوار، هذا بياسه سمول. هذا فيتنا دوزنا البيض ديالو الصفار باش نوريه لكم باش تعرفوا الموديل ديالو. ها هو هذا فيه من سمول حتى لارج حتى الاكس لارج كاع. دائما الثمن 50 درهم. هادو كريب دو سوا. دابا سخن الحال ما كيبغيش حاجه خفيفه. كاين هذا في النوار موسلين ترونسبارون. هذا حتى بحال كيدار كاش مايون اللي بغيتي، ماشي ولا كيتلبس تحت اون فيست، كيجي مزيان. لاطاي ديالته ميديوم. كاين هذا كيجي بحال الغوب سون مونش حتى هو، فيه هاد لورانج لتحت كوطون وفيه هاد الفوق فيلافيل. شوف بلي هنا ماشي هو اللي هنا. هادي لاطاي ديالته اكس لارج 48 46 48. دائما الثمن 50 درهم. اللي عجباتو شي حاجه يسكرينيها ويصيفط لنا في واتساب على النمره 061 57 24 97. كاين هذا في كحل فيه هاد الدونطيل هنا في التحت باش ما كيجيش قصير، في من هنا وفي من اللور، وعنده هاد السميطه اللور. لاطاي ديالته حتى هو 38 40. هذا كاين هاد البيض فيه هاد الصديفات هنايا القدام كيتحلوا وعنده هاد السميطات. لاطاي ديالته اكس لارج. واحد اللي كاين في البيض هذا كريب. هذا كيجي زوين، هذا ستيل الافريكان. في الاخر غتلقاوهم في الانستغرام، لان غتلقاو لاباج ديالنا الانستغرام باش تشوفوا هاد الموديلات فيها. كاين هذا عنده غير الكول دير والكتاف كيبقاو دائما عيانين. ها هو كيجي على شكل مثلث، كيلبس 36 38. دائما الثمن 50 درهم. كاين هاد لو فيغ هذا سون مونش حتى هي موسلين، في هاد لي بلي هنا القدام شويه. لاطاي ديالها 40. كاين هاد البلو سمول، فيه هاد لاستيك هنا كتجي شويه طايحه، هادي كتجي نازله، وعندها هاد الفريفات هنايا على جوج مرات. كاين هذا اللون ديالو بحال القصيبي بارد،
فيه هاد الشبيكه، هاد الدونطيل من هنا وفيه حتى من هنا بحال كاين لو كيف القدام فيه هاد الشبيكه هادي. هذا فيه من سمول حتى الاكس لارج، ودائما الثمن 50 درهم. كاين هادي وحده اللي كاينه، هادي قطن وعندها هاد التحت بحال التريكو من اللور ها هو، وعندها هاد الفيفات هنايا هادي من هنا زايده وعندها من الجنب. هادي فيلافيل تشوف ديالها بارد وتقدر تجيكم مع اي بونطالون مع ان جيب مينيه اللي بغيتو شورت باش ما لبستوها غتجي مزيانه. لاطاي ديالها 38. كاين هادي ساتان دو سوا فيها واحد الخطيطات ديال سمو كيبغيو هاهما. ديالها بلو مارين وفيها لي موتيف بالمارون بلو سيال بلو هو اللي بغى كاع اللون فيها. كتجي مع ان جين كتجي زوينه ولا بونطالون في كراميل. لاطاي ديالها 38. كاينه هادي غادي تشوفوا غندير لكم في الماركه باش تبان. لي مونش فيهم افلور والتحت افلور والكتاف كيجيو هكا طايحين وعندها التصميطات الفوق. هادي الطاي ديالها 44 46. كاينه هادي كريب، هادي وحده اللي كاينه اكس اس في الاحمر. كاين هادي شوميز بلون سون مونش فيلافيل تشوف ديالها بارد. لاطاي ديالها 38. عندها واحد البوش هنايا وكتجي طويله. كاين هاد البلو مارين عندها واحد الطلاقيه من هنايا زياده باش كتجي كلوش كتجي لارج شويه. لاطاي ديالها ميديوم سمول على مارك ديالها. هادي سمول ميديوم حتى هي كتجي مع شي شورت في البياض ولا في البلو مارين. كاينه هادي ساتان دو سوا بلو نوي، كتقدر دير مع ان ديباردور ولا هادي كدير لها شي بتيت بروش هنا وكتاتاشا كتجي مزيانه. بلو نوي هادي لاطاي ديالها 48 سون مونش. شوف ديالها بارد بزاف. ها هي العرض اللي فيها البياسه اللي كاينه وهنا مارك ديالها. كاين هاد البيضه، هادي البياسه اللي كاينه فيها هاد الديزاين هنا في الكتف. هذا كرومي كيبان بحال السميسه بحال الكومير وفيها هاد الحزيم هنا. لاطاي ديالها 38. هذا موسلين كاينه هادي ساتان دو سوا، هادي مطلوبه بزاف عندنا، بزاف الناس كياخدوها كيلبسوها مع الجين كيلبسوها مع شورت في البلو مارين مع هاد الفيولي مع بلو سيال. فيها من سمول حتى الاكس لارج كتجي نازله. كاينه هادي سمول ميديوم، هادي تشوف ديالها بارد فيلافيل القط ديالها بلو سيال وفيها كاع اللوينات اللي بادين غوز وصفيفه داك بلو بيترول. الطاي ديالها اس. كاينه هادي فيلافيل حتى هي كتجي كتيفات لا بغيت تديهم نازلين وعندها السميطه هنا في الكتف.
لاطاي ديالتها اكس لارج، لارج اكس لارج، ودائما الثمن 50 درهم. كاين هذا قطن صومونش، حتى الظهر ديالو مكيجيش طايق هكا، كيجي كولفي شويه على القدام. لاطاي ديالتو فيه من 42 حتى ل 46، والتوب ديالو كيتير. كاين هذا، هادي موسلين كتجي زوينه ملبوسه، هادي بياسه اللي كاينه طاي 38. صافي عندها هاد لي بوند هنا بالبيج في الكول وفي اليدين، والداخل ديالها بالمارون بالبيض وبالبيج، وفيها الفتيحات هنا في الجنب. كاين هادي ولا طيب هنا، هادي كريب دو سوا، فيها هاد القطعه هنايا بالكحل، وفيها هاد الزياده كتكون بحال كروازي من هنا. سون مونش، عندها هاد هنايا في النوار وهنا كحل، وعندها اون شين هنا كتحل. لاطاي ديالتها 44 46. كاين هذا دائما كريب دو سوا، كيجي كولغون من هنايا، وعنده هاد لي بلي، وهنا عنده هاد العيبه كولفي تقطيعه بحال الظهر بحال القدام. لاطاي ديالتها 38 40. عندها هاد اللون بحال اورانج كلير، ما احمر ما اورانج. عندك هذا، هادي اون شوميز كريب كمام، عندها الدونطيل من هنايا في الكتاف في الكول كولفي، وعندها الظهر تا هو كولفي فيه داك الدونطيل، وعندها هاد الخيط هذا هنا باش كيتعقد، ودائما اللور طول من القدام. لاطاي ديالتها 38. عندي فيها داك الخدلول، وعندي هاد لو فيغ ديالها، عندي داك غوز فيشيا، وكاين هذا هاد الخضيضه، هادي طاي 38 تا هو نفس اسمه، فيه هاد الدونطيل من هنا، وعندها الدونطيل في الظهر، وهاد السميطه هادي. كاين هذا دومي مونش، كيبان هو القميجه ستيل تريكو دومي مونش، موسلين في اليدين والقطن في الظهر، وموسلين القدام، عنده هاد الشبيكه هنايا، ها هي لاطاي ديالتو 38. عندي هاد لاشوميز هادي كتجي مع ان جيب، كتجي مع بونطالون كتيفات طايحين، هي بالبيج والكحل وهاد الصومو، وعندها هاد الكميجه من هنايا جميعها من هنا باش ما كتبينش الفونتر، وهنا طويل وهنا قصير. لاطاي ديالتها 38 40. عندي هاد التيشيرت هذا كيجي القدام قصير واللو طويل، الثوب ديالو فيلافيل، الظهر ديالو سامبل، وعنده هاد لي موتيف هنا، كيلبس 38 40. كاينه هادي فيلافيل، الارض ديالها بلو نوي، وفيها لي موتيف بالبوردو والبيض، وواحد شويه تاع البيج. لاطاي ديالتها 38. عندها صديفه القدام واللو طويل والقدام قصير بالكمام. عندي هاد نوار تيشيرت دومي مونش، مونش 3 كار بليتو، عنده هاد الدونطيل هنايا فيه الموزونه ها هو، وعنده هاد كيتسد من اللور في الكحل. لاطاي ديالتو 38 40، حيت الثوب ديالو كيتير. ودائما اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها وتصيفط ليا 06 61 57 24 97. كاينه هادي
عندها البغود غير القدام كله، كتجي كولماو جوج سطيفات القدام، لي مونش 3 كار، بغيتي ديري دومي مونش كتجمعيهم من هنا، لي مونش والظهر فيلافي، والقدام بغودغي. لاطاي ديالتها 38، كتلبس 38 40. شوف ديالها بارد. كاينه هادي بوردو فيها لي موتيف بالبيض والكحل والكول بيض، وهاد الديزاين هنا في لي مونش بيض. لاطاي ديالتها سمول، دائما 58 درهم. عندي هذا تيشيرت كيجيو كتاف طايحين، ها هو بغيتي تلبسيه هكا، بغيتي تبطيه بحال هكا دومي مونش. هاد لا كولور فيه بالغوز والموطار، دائما الثمن 50 درهم. عندي هاد الشورت، ها هو دو بوش القدام، لاطاي ديالته 42، ها هو البياسه اللي كاينه. هذا كتقدروا ديروه مع هاد لا شوميز هادي، ها هو كيجي زوين. هذا 50 درهم، وعنده هاد السمطه كتعقدها القدام هي ديالو. عندي هاد الصويه هادي قطن، دو بوش القدام، ها هي كتجي طاي اوت، كتقدري ديري ليها ديباردور في النوار ولا بوردو، ها هو تقدري ديري لها حتى هاد التيشيرت هكا، ولا ديري لها ان ديباردور كيجي زوين، ولا هاد لاشيميز هادي سون مونش. ها هي دابا الحال سخون، بنادم ما كيبغيش الكمام، كتجي لبسه زوينه، اما كحل اما البيض اما البوردو، فيها حتى البوردو. لاطاي ديالتها هادي كاينه فيها 38 وفيها 40، ودائما 50 درهم. كاين هذا شي حاجه زوينه، كله شبكه، كتاف كيجيو طايحين، وعنده هاد السير هذا هنا كيتجمع. اللي بغات تلبسو هكا كور قصيوه غتجمعو، اللي بغات تلبسو هكا مطلوق كتلبسو مطلوق، كدير مع عندي بعضو لتحت، كيجي زوين بستيل. ها فيه شي جوج بياسات هذا مفيش بزاف، كيلبس من الميديوم حتى الاكس لارج. كاين هذا واحد اللي كاين صحابات الكغون طاي، هذا 46 48، الثمن ديالو 100 درهم. موسلين كريب غليظ، هذا كيجي زوين. كاين هاد لاغوب هادي 100 درهم، كتجي فيلافيل، كتجي قصيوه، الكتاف بغيتو تطلعوهم هكا كطلعوهم، بغيتو تنزلوهم هكا كتنزلوهم، فيها هاد الزياده هكا. كاينه هادي شوف ديالها بارد، هاد اللوين بلوغوا فيها الكحل والبيض، وعندها هاد الحزيم هذا، بغيت تلبسها مطلوقه كتلبسها مطلوقه. هادي لاطاي 40 38 40 يلبسوها، كتجي فوق الركبه، ولي مونش عندها هاد المونش هذا هكا وفيه لي بلي، كتلبس 3 كار. عندي هذا، كاين هذا البياسه اللي كاينه، هاد ديالو كحله وفيه هاد لي موتيف كاع اللوينات، مع شما تلبس غيجي زوين مع هاد الصفيف النيت. ها هو مع شي غوز فيشيا، هذا 100 درهم. كاين هذا موسلين بيض، هذا 50 درهم. كاين هذا صحابات الكغون طاي، هذا بحال هذا دونتيل تا هو كله، تا هذا 50 درهم. هذا كيلبس حتى ل 50، من الاكس لارج كيلبس حتى ل 50. ها العرض اللي فيه لون واحد. وهكا غادي نكونوا ختمنا الحلقه، ومره اخرى ان شاء الله مرحبا بكم، ودائما ابوني وبارطاجي الله يخطر.
دائما حنا في كازا في مدينه قديمه باب في السمار. اللي بغى شي حاجه يصيفط لنا في الواتساب، سكريني وصيفط لي في واتساب 066 57 24 97. بالنسبه لدابا باقي كنصيفطوا في امانه بالنسبه لخارج كازا، وكازا عندنا ليفغيزون بين ما خلينا. الله يعاونكم وما واخا ان شاء الله تهلاو في راسكم. باي باي.